أهلا وسهلا بكم أعزائي في كل مكان. أهلا بكم مع أحد موضوعات سلسلة طوق النجاة، وهو أنت لست مشاعرك أو آلية التسليم. مقدمة: المشاعر أو العاطفة هي نتيجة تفاعل الجسد مع العقل، فعلاقة الجسد بالعقل علاقة مباشرة. يتحكم العقل في الجسد من خلال التنسيق الكامل والدائم والمستمر بين آلاف الوظائف المتناغمة للجسد. وأيضا تتغير وتتحول استجابات الجسد من لحظة للحظة طبقا لفيض الأفكار والمشاعر المرتبطة بهذه الأفكار. المشاعر السلبية والمرض. بداية، إن السبب الحقيقي لأي شعور هو الضغط المتراكم خلفه، والذي يجبره على الظهور في لحظة ما، بالإضافة إلى أن أي شعور سلبي لا يتم مواجهته ورؤيته على حقيقته في لحظة حدوثه لا ينتهي كليا، بل يترك خلفه شيئا من الألم. فالشعور السلبي هو عاطفة سامة للجسد تعطل عمله المتوازن والمتكامل، وتؤثر على صحة القلب ونظام المناعة، وتؤثر أيضا على إنتاج الهرمونات وغيرها من الوظائف الفطرية والطبيعية. هذا لأن المشاعر السلبية ما هي إلا قيود تعمي قلوبنا عن اختبار ذاتنا الحقيقية، ذاتنا العليا، والتي تتكون من مشاعرنا الإيجابية. إذن ليست الأفكار ولا الحقائق التي تؤلمنا، ولكن ما يؤلمنا حقا هو ما يصاحبها من مشاعر، وضغط المشاعر هذا يولد المزيد من الأفكار. فشعور سلبي واحد يمكنه أن يولد آلاف الأفكار السلبية، وتدور هذه الدائرة الوحشية في داخلنا بين الأفكار والمشاعر السلبية. وهذا يعني أن الأفكار والأحداث الخارجية ما هي إلا تبريرات لوجود الشعور، ويولد العقل المزيد منها كمحاولة منه لتفسير سبب وجود هذا الشعور. وقد أثبتت الدراسات المتخصصة ما يلي: أولاً، العلاقة الوثيقة بين المشاعر السلبية والمرض الجسدي، وبين المشاعر الإيجابية الحقيقية والصحة الجسدية. ثانياً، وتيرة المشاعر تنظم الأفكار والذاكرة، وهذا يعني أن تخزن الأفكار في بنك ذاكرة العقل بحسب المشاعر المرتبطة بها وطبقاً لتدرجاتها الدقيقة. وكنتيجة للإثبات العلمي السابق، توجد قاعدة علمية للمراقبة توضح هذه القاعدة ما يلي: يزداد الوعي الذاتي للمرء من خلال مراقبته لمشاعره أكثر وأسرع من مراقبته لأفكاره. هذا لأن الأفكار المرتبطة بشعور واحد قد تتكاثر وتصل إلى الآلاف، بمعنى يمكن استبدال آلاف الأفكار بشعور واحد فقط، بالإضافة إلى أن المشاعر فطرية وحقيقية أكثر من العمليات العقلية. ولهذا عندما يتخلى المرء عن شعور سلبي واحد، فإنه بذلك يتحرر من جميع الأفكار المرتبطة بهذا الشعور. مواجهة المشاعر. إننا في العموم نخشى مواجهة مشاعرنا فتتراكم بداخلنا، وهذا الضغط المتراكم يجعلنا يائسين ويسبب لنا الأمراض والمشكلات النفسية، ونفسر ذلك كله بأنه حالة طبيعية. وقد يقضي المرء معظم أوقاته في محاولات تجنب وفرار يائسة من مشاعره السلبية ومخاوفه الداخلية. ولكي لا نواجه مشاعرنا السلبية، يستخدم العقل طرق وآليات مختلفة للتعامل معها، وهذه الآليات ترتبط ببعضها ويدعم بعضها الآخر. كل هذا لجعل المشاعر السلبية خارج نطاق الوعي كي يتم إنكارها وإسقاطها على أي سبب آخر. ومن هذه الطرق والآليات قمع وكبت المشاعر والهروب منها أيضا. كل هذه الطرق لا تخفف ولا تقضي على الأثر السلبي للمشاعر على المدى الطويل، بل تضاعفه. وقد تظهر المشاعر المكبوتة والمقموعة فيما بعد في صورة انفعال ومزاجية وأمراض مختلفة. وبعد كل هذا لعلنا نسأل: هل من طريقة صحية تمكن المرء من التعامل مع مشاعره؟ والإجابة هنا نعم، توجد طريقة يمكننا استخدامها للتعامل مع مشاعرنا،
فهي طريقة سهلة وسلسة وممتعة، ويمكن تطبيقها ببساطة وطبيعية، فهي ليست اكتشاف جديد، وليست تعاليم خارجية، وليست أيضا نظرية أو فكرة خاصة بشخص ما أو معتقد ما، إنما هي طريقة نابعة من طبيعتنا الداخلية. وتعرف هذه الطريقة بتقنية التسليم أو السماح بالرحيل، والتي ذكرها الدكتور هاوكنز بالتفصيل في كتابه الرائع والذي عنونه باسم الطريقة نفسها، وأحيانا تسمى تقنية التسليم أو آلية التسليم. وفي هذا الكتاب يؤكد الكاتب على أنه يوجد دليل علمي على فاعلية هذه الطريقة، وقد أكدت الأبحاث فاعلية هذه التقنية مقارنة بالتقنيات الأخرى المتوفرة، وهي تقنية استكشاف ذاتي تؤدي إلى سرعة الوعي بالمشاعر والأفكار والمعتقدات الداخلية، وتمنحنا القدرة على اختبار واختيار ميول عقولنا، فبدلا من أن تكون تحت سيطرة العقل يكون العقل تحت سيطرتك. لهذا فهي وسيلة ناجعة لتسهيل الأهداف في أي جانب من جوانب الحياة، وبالإضافة إلى ذلك تجعلنا هذه التقنية نتقبل مشاعرنا مهما كانت تجاه أي موقف، فهذا هو ثمن الوعي البشري، ومن ثم يمكننا التخلي عن هذه المشاعر بدلا من الانغماس في الانفعالية، فهي تفتح لنا طريق الحرية والقدرة على الاختيار الواعي. أيضا تجعلك هذه التقنية متحررا، حتى لو أردت أن تعبر عن غضبك فإنك تفعل ذلك باختيار واع وليس لاضطرارك واحتياجك إلى ذلك. والجدير بالذكر هنا أن هذه التقنية تمنحنا القدرة على تجربة الأمور كما هي، ويمكن شرح التقنية وإيجازها فيما يلي. بداية، إن هذه الطريقة يقوم بها المرء بوعي منه وتتكرر بناء على رغبته، وبهذا يكون هو المسؤول عن مشاعره ولن يكون ضحية لها أو لردات الفعل اللا إرادية. تعتمد هذه التقنية على الأمور التالية: الأمر الأول، أن يتبنى المرء مبدأ أنه يستطيع وقادر، بدلا من تبنيه أنه لا يستطيع وغير قادر. الأمر الثاني وهو البقاء مع الشعور والتخلي عن أي جهود تسعى لتحسينه، وهذا هو أساس التقنية. ويقصد بهذا الأمر أن يبقى المرء مع الشعور أيا كان، وفي نفس الوقت يوقف أي محاولة منه تسعى لتحسين الشعور بأي حال من الأحوال، فعندما يتوقف المرء عن محاولة تغيير الشعور سيختفي الشعور تلقائيا الذي لم تتم مقاومته، وسيشعر المرء بإحساس أكثر خفة. أما الأمر الثالث فهو التركيز على الشعور وتجاهل جميع الأفكار، فالأفكار لا تنتهي ويولد العقل المزيد منها كأسباب أو تبريرات لوجود الشعور. والخلاصة، لكي تتخلص من أي شعور سلبي كل ما عليك فعله هو ما يلي: 1. إدراكك لشعور ما، أي معرفته وتمييزه والسماح له بالظهور. 2. اسمح لنفسك أن تشعر بالشعور وابقى معه. 3. عليك أن تسقط جميع الأحكام وترى أنه ما هو إلا مجرد شعور. 4. لا تقوم بأي شيء حيال الشعور، لا تحاول تغييره أو تهذيبه، لا تحاول الهروب منه، لأن مقاومة الشعور هي ما تجعله يستمر. 5. ركز على الشعور مع التجاهل التام وعدم الانتباه لكل الأفكار التي تظهر، فهي لا تنتهي ويولد العقل المزيد منها كمحاولة منه لتفسير سبب وجود هذا الشعور. 6. اسمح للشعور أن يأخذ مجراه، ومن ثم سيأخذ الشعور مجراه وينتهي تماما. 7. كرر الخطوات السابقة مع جميع المشاعر واستمر حتى تصل إلى حالة من الحرية تجعلك تدرك أنك لست مشاعرك، إنما أنت مراقب لها وشاهد عليها. ولتوضيح ذلك تخيل معي سبورة يكتب عليها كلمات وموضوعات متنوعة، فالمشاعر والأفكار المختلفة هي ما يكتب على السبورة، أما أنت ذاتك الحقيقية
هي السبورة. لا تتأثر السبورة أبدا بما يكتب عليها. وأيضا تعرض على شاشة التلفزيون أو السينما جميع المشاهد المصورة، الرومانسية والمشاهد الاجتماعية ومشاهد العنف. فالأفكار والمشاعر المختلفة هي المشاهد المتنوعة التي تعرض. أما أنت ذاتك الحقيقية هي شاشة العرض. لا تتأثر أبدا شاشة العرض بما يعرض عليها. ولجعل الفكرة أكثر وضوحا، تخيل معي حوض زينة به ماء وتسبح فيها أسماك زينة ملونة. فالأفكار هي الأسماك، أما أنت ذاتك الحقيقية هي الماء. إذا يمكننا القول أن الذات الحقيقية هي المسافة والمساحة بين الأفكار، وبتعبير أدق هي الإدراك الصامت خلف كل الأفكار والمشاعر. وبمعنى آخر، أنت الوعي السابق والأعمق لأي أفكار وعواطف، فلا تعد مشاعرك تجذبك هنا وهناك، وبذلك تتحرر من كونك ضحية لها. ملاحظات هامة على تطبيق التقنية. أولاً، قد يقوم المرء بتقنية التسليم عندما لا تكون الأمور جيدة، فيقوم المرء بتسليم مشاعره المزعجة فيشعر بالخفة والراحة. لكن في الحقيقة يجب علينا الاستمرار بالتسليم لكل أمورنا لكي نخرج منها، فهناك دائما المزيد من الراحة. ثانيا، إن معظمنا يعتقد بطريقة أو بأخرى أننا إذا ما تشبثنا بشعور ما فإنه يجعلنا نحصل على ما نريد، وهذا ما هو إلا مجرد وهم. فعلينا أن نسلم وهم التشبث هذا أولا، ثم نتجه للشعور. ثالثا، توجد لدينا عادة مقاومة لمشاعرنا. تتمثل هذه المقاومة في ردة الفعل تجاه مشاعرنا، وتتمثل ردة الفعل هذه في شعورنا بالخوف أو الشعور بالذنب لمجرد وجود هذه المشاعر. والحل هنا أن يسلم المرء ردة فعله تجاه وجود مشاعره أولا، بمعنى أن يقوم بالخطوات السابقة لكي يسلم الشعور الذي يشعر به تجاه مشاعره، سواء الخوف أو الشعور بالذنب أولا، وبعدها ينتقل للشعور نفسه. رابعا، قد تشعر أحيانا أنك عالق بشعور ما. لا بأس، استسلم ببساطة لشعور أنك عالق، واسمح له فقط أن يكون ولا تقاومه. وإذا لم يختفي، جرب تسليمه على أجزاء. خامسا، إن معظمنا قام بتخزين مشاعره طيلة حياته، وهذا بدوره أدى إلى تخزين كمية كبيرة من الطاقة التي تريد أن تظهر ويتم الاعتراف بها. لذلك قد يستمر المرء أحيانا في الإحساس بشعور ما قد قام بتسليمه فعلا. لا بأس، استمر بتسليمه كلما شعرت به حتى ينتهي، وعندما يتم التسليم يرافقه على الفور شعور بالخفة والسعادة. سادسا، أن يسلم المرء الشعور السلبي يعني أن يكون متحررا، أي لا يكون لديه مشاعر قوية تجاه شيء ما أو حدث ما. ويعني هذا التحرر أن يستمتع المرء بأي شيء أو أي حدث، ولكنه في نفس الوقت لا يعتمد عليه من أجل سعادته، وبذلك تقل تدريجيا حاجته للاعتماد على أي شيء خارج ذاته. سابعا، إن نتائج عملية التسليم سريعة ومبهرة لدرجة أنه قد يظن المرء بعد القيام بها لفترة ما أنه لم يفعل شيء، ولكن سيلاحظ الأصدقاء والأقارب التغيرات التي طرأت عليه. يحدث هذا لأنه حينما يتخلى المرء عن المشاعر السلبية تماما فإنها تختفي من مستوى الوعي، ولذلك لم يعد المرء يفكر فيها أبدا ولا يدرك عدم وجودها، وهذا دليل على نضج الوعي. ثامنا، تتولد داخل المرء مقاومة لتقنية التسليم نفسها، وتتمثل هذه المقاومة في جعل التقنية نفسها محل شك، أو من خلال نسيان التقنية، أو من خلال زيادة مفاجئة في الهروب من الواقع. ويكمن الحل هنا في استمرار المرء في تسليم مشاعره التي تنتابه نحو التقنية نفسها،
أو حتى شكوكه حول قدرته على القيام بها. بمعنى آخر، دع المقاومة تأتي لكن لا تقاوم المقاومة، وأكد نيتك، فأنت حر ولا أحد يجبرك على شيء. 9. يكمن سر الاستمرار والانتظام في استخدام التقنية في أن تكون رغبة المرء الداخلية للتحرر من المشاعر السلبية أكبر وأشد من رغبته بالتمسك بها. 10. يمكن القيام بهذه التقنية خلال النشاطات اليومية، وبذلك تتضاعف القدرة على التأمل والوصول لحالات عليا من الوعي. وتمكن تقنية التسليم المرء أن ينفصل عن أي مشاعر في أي وقت وفي أي مكان وفورا وبلا أي جهد. هذا يتطلب منه أن يسلم كل شيء لحظة حدوثه، بمعنى يأتي ويصل إلى قمته ومن ثم يغادر. ومن ثم أيضا تصبح هذه الممارسة مستمرة ولا تتوقف، وبذلك تصبح مدركا لمشاعرك ومراقبا لها وشاهدا عليها، وتبقى كما أنت، ثم تبدأ بالارتباط بهذا المستوى العالي من الوعي. هذا وتمنحنا هذه التقنية السكينة لقبول بعض الجوانب في حياتنا التي لا نستطيع تغييرها، فهناك الكثير من جوانب الحياة التي لا يمكن للمرء تغييرها، لكن الذي يمكنه فعلا هو تسليم توقعاته منها أو تسليم احتياجه إلى أن تكون هذه الجوانب مختلفة عما تبدو عليه. فعندما يتمكن المرء من السيطرة على مشاعره ويتعامل معها، تتلاشى مخاوفه تجاه جميع مواقف الحياة، لأنه أصبح قادراً على التعامل مع العواقب النفسية مهما كانت، ويشعر بالثقة في نفسه، وتتولد لديه قدرة ورغبة قوية في انتهاز فرص أكبر. والخلاصة، باستمرار المرء بالقيام بتقنية التسليم يمكنه الوصول إلى حالة عقلية صامتة إلى أبعد الحدود، فامتلاكه لمقدرة التعامل مع مشاعره قد مهد أمامه الطريق لخوض تجارب الحياة التي كان يتجنبها سابقاً، لأنه أصبح قادراً على التعامل مع العواقب النفسية مهما كانت. أعزائي، انتهى موضوعنا من سلسلة طوق النجاة، مع امتناني وشكري وتقديري لسماعكم لي. أرجو أن تكونوا قد استفدتم، أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم. إلى اللقاء.